ربي كش ما يعطيك كاش طفل ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. مولاتي مانينا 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 مولاتي مانينا. تشهيت شوا. للنوري نهي. عطينا كاش 14 ولا 18 واحدة برك. مولاي كنا غاية ناكلو غير بيناتنا، دخلت علينا سكان المملكة خلطت لنا كل شيء مولاي. علاش انا؟ ولاتك اللي توحمك. بصح انت سلطان. ما تزيدليش النور، ما تزيدليش. مليك ننسى الفحلات اللي يعرفوا يتوحموا. بزويش وجيب الساندويتش تاعك روح. او لا لا، انا نستناكم حتى تاكلوا، اذا ما صراكم والو باش ناكل، ما نديرش فيهم confiance هذا. انت حبيت. هذه هي الخطرة الاولى اللي مولاي عاشور دار فيها هده شابه. علاش هو؟ مولاتي مانينا هي اللي توحمت، خصوصا مايونيز. زلونه. نعم مولاي. راكو ديروا في شحال؟ صار عليك، شوف رانا ستيكيو ال maximum، قطرة شحال ما تسعة. زيد تهضر عرس باباك. كثروا الشحم، كثروا الشحم.